عليكم، ان شاء الله بخير. وياكم ياسر بحلقة اليوم كيف تصنع سيارة. اول شي تحاولون تعال شبعك حب، شبعك دلا، تعال يا ابن الحلال، بس لك منطي مجال، تعال تعال تعال. تعال شبعك حب، شبعك دلال، تعال يا ابن الحلال، بس لك منطي مجال، تعال تعال تعال. اريد اقول لك اني خافل عليك واريد اشرد بيك، تروح ما اخليك، تعال تعال تعال. ويل ويل شلون انام واني موتني الغرام، روحي متخبل عليك هواي. تعرف احساسي شنو؟ خبل وكلش حلو، ويلي متخبل عليك هواي. دلال حلال، تعال تعال. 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 تعال احبك، تعال احبك حب خرافي، تعال حب قوي مو عالبال، فديت هذا الجمال، تعال تعال تعال. تعال احبك حب خرافي، تعال حب قوي مو عالبال، فديت هذا الجمال، تعال تعال تعال. اريد احضنك حضنه مال انتقام، واحسسك بالغرام، واسمعك احلى كلام، تعال تعال تعال. اول ويلي ما يتبيك، هسه اتمنى اجيك، واللي متخبل عليك هواي. وشلون عنك افترك وانت بصمة بالعشق، واللي متخبل عليك.